Okay، السلام عليكم، معكم رقية، قناة رقية الجنابي. طبعا oh my God يا السحبة، oh my God. Okay، بعدين مصدق الموضوع، يعني عايفة القناة وما دا احكي وياكم ابد و what the اخ. المهم يعني حرفيا بعدني مصدومة، 13,000 وصلت، oh my God، وانا عايفتكم ساحبة شهرين، 4 شهور، 3 شهور. حرفيا اخر فيديو نزلته قبل شهرين وكان بالعطلة يمكن، او حتى مو بالعطلة، وقبله ب6 شهور. يعني okay، sorry، ما اعرف احكي صراحة، بس I'm sorry صراحة. اعتقد تغيرت هواية بحيث صرت هواي اسحب، خصوصا انه اني يعني عندي دراسة، يعني ما اقدر اتحجج بالدراسة، لانه حتى انا بالعطلة ما نزلت لكم. وشنو العذر مالتي؟ ما عندي افكار. وهم صدق، يعني هو صدق ما عندي افكار شو انزل لكم. مثلا ممكن انزل لكم عن حياتي اليومية، بس انا ما اطلع هواية، يعني بدي اصور طلعاتي وكذا، بس ما ادري. طبعا والله ما اعرف شلون تزيدون هيك شي، مصدومة. يعني حتى ما انفع هاكر، اكو ناس يقولون انتي مفعلة هاكر، شلون وصلتي العدد وانتي ما تنزلين؟ حرفيا ما انزل، شلون وصلت هذا العدد ما ادري. حتى توترت لما ردت اصور، وتدرون اصلا نسيت شلون اصمم. هذا تصميماتي كنت اسويهن ويا اخويا او ويا صديقاتي على روبلوكس. يعني oh my God، I'm sorry والله للسحبة. هم اريد اشكركم كلش، يعني 13,000 يعني شي ما اقدر اتخيله، ما كنت متخيلته ولا يوم. يعني اكثر شي كنت اتخيله لما وصلت 900، 900، بس 900 هيجي طرت طرت حرفيا. هسه 13,000، wow، شوف التغيير، oh my God. هم تصدق ما راح اقدر بعدني انزل، لانه هسه حاليا احنا بالفصل الثاني او الكورس الثاني، وحاليا عندنا عطلة لانه بسبب الاجواء مو زينة ومطر وكذا، فعندنا عطلة حاليا اليوم، باكر، لحد الاحد يعني. اي، اتوقع راح انزل شي، واذا شفتوا هذا الفيديو رجاء ممكن تكتبوا لي افكار ممكن اسويها، واذا طلعت ممكن اصوركم مالتي الطلعة وكذا. ف yep، I'm sorry كلش للسحبة. ف راح اروح، صراحة ما قدرت اسوي لكم فيديو عن روبلوكس او كذا، لانه النت صراحة عندي زبالة، فاحاول اسوي شي او انزل فيديو او كذا. Okay، فتمام، راح اقول لكم bye، احبكم everyone. طبعا يعني صورت بالايباد هالمرة مو بالتليفون، حرفيا نسيت الايباد، نسيته. احس هواي حكيت وما اعتقد راح تكملون الفيديو، بس it's okay حبايبي. بس راح اقول bye، احبكم everyone، يلا bye.